Donc السلام عليكم. غادي نستأنفو التصحيح ديال الدوسي ديال لي زوبيراسيون كورونت. دونك كنا توقفنا في لوبيراسيون ديال لو 11-1. عندنا elle rend à son fournisseur 50% de l'emballage au prix de consignation. Avoir numéro A43 et conserve le reste. D'accord? Donc عندنا restitution ديال la moitié ديال les emballages avec le même prix de consignation. وعندنا en même temps la conservation ديال l'autre moitié. D'accord? دونك هنايا كتذكير هاد لوبيراسيون هادي متعلقة بلوبيراسيون الأولى. باردون تسمح بلوبيراسيون ديال لو 3-1. لو 3-1 اللي كان عندنا فيها امبالاج ديال 100 كيس à 30 dirhams l'une. Donc on va traiter l'opération dans deux cas. Cas où le prix de consignation est considéré hors taxe. Le deuxième cas, le prix de consignation est considéré TTC. Donc on va commencer par le premier cas. Donc le premier cas, donc le prix de consignation est considéré hors taxe. Donc on a les emballages restitués 1500. On est 3000 divisé par 2. Net en votre compte 1500. هذا بالنسبة لديك 50% اللي هي restitué. Emballage restitué. بالنسبة ل 50% اللي هي non restitué عندنا emballage non restitué prix de consignation دايما كنبداو بالprix de consignation 1500. إلا كان البري دو كونسينياسيون بيان سور اور طاكس غنحسبو عليه لا تيفيا 20% كنضربوها في 1500 كتعطينا 300 وكنقصو ا ديدوير لو بري دو كونسينياسيون ديجا بايي بار لونتربريز ا سون فورنيسور اللي هو 1500. دونك لو نيت ا بايي، لان هنا مكنهضروش على نيت اون كونت ولا نيت ا ديدوير، انما كنهضرو على نيت ا بايي باسكو لي زومبالاج نون ريستيتيي سون كونسيديري كوم دي زاشا دومبالاج. دايوغ يعني غادي نسجلوهم في لو كونت ديال اشا دي زومبالاج. داكوغ. دونك هذا لو بروميير كا. لو دوزيام كا الى اعتبرنا هذا لو بري دو كونسينياسيون، دونك بالنسبه لينا لا فاكتور ديال الريستيتيسيون ما غتبدلش، ولكن اللي غيتبدل هو دونك هذا لو دوزيام كا او لو بري دو كونسينياسيون تي تي سي. قلنا لا ريستيتيسيون، لا فاكتور ديال الريستيتيسيون ما غيكونش فيها اوكان شونجمون. داكوغ. ولكن بالنسبه لي زومبالاج نون ريستيتوي غيكون عندنا ان شونجمون، لان هاد 1500 اللي هي البري دو كونسينياسيون غادي تكون داخله فيها لا تيفيا. دونك كنخرجوا لا تيفيا، كنديروا ليكستراكسيون ديال لا تيفيا بهذا الشكل هذا. كناخذوا 1500 كنقسموها على 6، نقسموها على 6 سيتادير كنقسموا على 1.2 وكنضربوا في 0.2. هي كتكافئ اننا نقسموا على 6. دونك غنلقاو 250 ا ديدوير 1500. وهنا نيت ا بيي كيكون هو زيرو، لان لونتربريز غتكون ديجا خلصات لو بري دو كونسينياسيون تي تي سي. دونك الفورنيسور ما غيبقى يسالها والو. داكوغ. دونك دابا غادي نمشيو مباشره نحاولو نديرو لا كونطابيليزاسيون او نيفو ديال لو لوجيسيال سيج. دونك الا مشينا لو لوجيسيال سيج كونطابيليتي، دونك نحاولو نفتحو الفيشي كونطابل ديالنا. Donc, مباشرة traitement, saisie des écritures. Donc, normalement, هنا غادي نمشيو journal ديال les opérations diverses. On a une facture d'avoir. Donc, normalement, غادي نديرو لا سيزي بهذا التاريخ ديال اليوم 5. Donc, نبداو بلا بارتي اللي هي فيها normalement la restitution ديال les emballages. Donc, la restitution ديال les emballages. Donc, automatiquement, غادي نديبيتيو le compte 4411. Le montant ديال le net en compte اللي كان عندنا هو 1500. Et on crédite, donc on crédite le compte 3413 هو ديال l'emballage, fournisseur créance pour emballage, etc. Donc هنايا غادي نكريديتيوه ب 1500. D'accord. Voilà, donc هذه la première
اوبيراسيون في نفس الوقت، في نفس لا دات غادي نمشيو نسجلو لوبيراسيون ديال لاشا. دونك غير بالنسبه لينا لاشا ديال المارشانديز غادي لاشا ديال لي زومبالاج درنا في لا كلاس 6. دونك فوالا 612 32 achat d'emballage récupérable non identifiable. دونك غادي نديبيتيو هاد لو كونت هذا في الحالة الأولى إلا اعتبرنا البري دو كونسيلياسيون أور تاكس 1500. غادي نديبيتيو كذلك لا تيفيا 34 55 جوج. دونك لا تيفيا عندنا هنا هي دونك نورمالمون 300. وغادي نكريديتيو دونك غادي نكريديتيو 34 13 1500. ونعاودو نكريديتيو 44 11 بالمونطون ديال التيفيا اللي هو 300. فوالا دونك هذه الحالة إلا اعتبرنا أن لو بري دو كونسيلياسيون إي أور تاكس. إلا اعتبرناه تي تي سي دونك فوالا ليكريتور دابا اللي غادي نديرو. دونك غادي نديبيتيو دائما دونك لو كونت ديال أشا هو 612 32 achat d'emballage récupérable non identifiable. ولكن هاد المرة غادي نديبيتيوه بالمونطون اللي هو اور تاكس، سيتادير 1500 غادي نقصو منها 250. دونك 1500 إلا حسبناها موان 250 غادي تعطينا 1250. غنحسبو عليها لا تيفيا 55 جوج. مونطون هو 250. وفي المقابل غادي نكريديتيو الكونت 34 13 ديال فورنيسور كريونس بالاج كريديتيو 1500. فوالا دونك هادي هي ليكريتور اللي غتكون عندنا. هكذا غنكونو سالينا لوبيراسيون في انتظار اننا ندوزو لوبيراسيون سويت.